بصوا بقى، انا باجي المعادي هنا مخصوص عشان اكل من عند الناس دي. انا تاني مره اكل من عندهم، لو تفتكروا عملت لهم قبل كده وجولي لحد اكتوبر. فالمره دي بقى وانا عند ماما قلت لا، لازم يجوا واكل مع اولاد اخواتي كلهم. بصوا يعني احنا مجانين سوشي اصلا، ويعني مش عارفه هم دول هيكفونا يا ولاد، مش عارف، مش هيكفونا، ده تسليك زور. بصوا بجد بجد هم بيخدموا السوشي عندهم حلوة قوي. فاي حد من المعادي او من اي حته هم بيجوا دليفري لاي حته. بجد طعمه حلو قوي. دي النودلز بالشريمب بتاعها، فلسه هجربها دي اول مره واقول لكم رايي فيها برضو. فيلا بينا تعالوا ندوق واقول لكم ايه اكتر حاجه عجبتني. بقى انا دلوقتي هدوق النودلز عشان الصراحه اول مره اجربها. فانا هدوق الشريمب الاول اشوف السوا بتاعه. امم استنوا بقى نشوف النودلز. حلوة قوي، بس يعني فيها يعني حرقان شويه كده. يعني الناس اللي مش بتحب الحاجه سبايسي، لا هي فيها سنه سبايسي. نخش بقى على ايه؟ على السوشي. بس انا هاكله كده على طول. جامد، بس انا بحب احط عليهم الصوص بتاعهم. انا هنا بغرق، فسلام عليكم بقى.